من لا يعرف كارل ماركس؟ لك أن تحبه أو أن تكرهه، لكن لا أعتقد أنك تستطيع أن تنكر عبقريته. كيف لشخص أن يؤثر على ملايين البشر وأن يترك بصمة في التاريخ ربما تبقى إلى نهاية الزمن؟ لكن هذه العبقرية لم تأتي من العدم، فقد تبين لي مرارا وتكرارا أن أصحاب العقول لا يظهرون إلا في مجتمع يحتضن العلم ويشجع الفكر، وهذا ما نفتقده كثيرا. فنحن لا تنقصنا العقول، بل تنقصنا البيئة التي ترعاها. نعم، موضوع ماركس حساس يثير الجدل والمشاحنات بين المشاهدين، بين مؤيد ومعارض، وكل له أسبابه الخاصة، وهذه ليست المرة الأولى التي نتكلم عنه في هذه القناة. ما أحاول عرضه في هذا الفيديو أنه مهما كان الإنسان ذكيا فلا بد أن يستلهم الأفكار من الآخرين. ماركس لم يخرج بفلسفته في يوم وليلة، ولم يكن مستقلا عن فكر زمانه، بالرغم من وجود العديد من الأفكار الماركسية المتفرعة والتي ظهرت لاحقا، مثل اللينينية والماوية والتروتسكية والليبرتارية. لكننا اليوم نسلط الضوء على جانب من أفكاره البحتة، من أين جاءت ومن هم أهم الشخصيات التي أثرت عليه. ولد ماركس لعائلة يهودية في مدينة صغيرة اسمها تريير المحاذية لفرنسا في عام 1818. والده كان يعمل في المحاماة، وبسبب قانون الدولة في بروسيا في ذلك الوقت بحصر ممارسة المحاماة فقط للمسيحيين، دفع هذا الأمر والده إلى اعتناق البروتستانتية. لم تكن علاقة ماركس بوالده طيبة، فهو كان مولعا بالفلسفة، لكن والده كان يحرضه على دراسة الحقوق. في النهاية رضخ لرأي والده، مما دفعه إلى السفر إلى برلين لدراسة الحقوق، لكنه لم يجد في القانون الشيء الذي يرضيه، فقد وجده تجريديا جدا وبعيدا عن الواقع. لم يقتنع بهذا، فقد أراد أن يدرس أصل القانون. بعد تلقيه لبضعة حصص غير منهجه إلى الفلسفة مثل ما أراد هو، حاله كحال أي طالب في الفلسفة في ذلك الوقت. كانت تتوجب عليه دراسة الجدلية، حيث كانت أفكار هيجل ما زالت حديثة ورائجة وتدرس بشكل مكثف في الجامعات الألمانية، بالرغم من أنه لم يلتقي بهيجل لأن الأخير مات قبل وصوله إلى برلين ببضعة سنوات. إلا أن ماركس وجد في هيجل ضالته التي افتقدها في دراسة القانون، وهو سد الثغرة بين النظرية والواقع. تعرف من خلال حصص ومحاضرات هيجل على أهم أساتذة مادة الجدلية، برونو باور ولودفيغ فويرباخ. صميم فلسفة ماركس هو الجدلية الهيجلية بامتياز، ولما فاته الفيديو السابق عن هيجل أرجو متابعته الآن قبل الاستمرار. الجدلية باختصار هي أن تأتي بفكرة تفرض نفسها، ومن ثم تأتي فكرة مضادة لها تعاكسها، ولا ينتهي الصراع بينهما إلا بفكرة ثالثة تصالح بينهما، وتتكرر هذه العملية من جديد، حيث أن الثالثة تتعرض إلى النقد من قبل رابعة، فتتصارعان لحين المصالحة بينهما. لكن يفتخر ماركس أنه قلب نظرية هيجل على رأسها، فما قاله هيجل أن محرك التاريخ أو التغيير هو العقل أنكره ماركس عندما قال أن التغيير أو التاريخ هو الذي يطور لدينا التفكير. وكما وصفه ماركس بأن أحداث التاريخ تسير من قبل صراعات الطبقات، ومنذ القدم السيد والعبد، الإقطاعي والفلاح، البرجوازي وعامل المصنع، دائما هناك تضاد وصراع في مختلف الأزمان بين الغني والفقير. من الممكن أن نلخص الجدلية التي اعتمدها ماركس في 4 نقاط. الحقيقة هي التغير المستمر للتاريخ. هذا التغير يحصل عن طريق الجدلية. كل هذا هو للوصول إلى الهدف، وهذا الهدف هو المجتمع الحر. حتى نصل إلى الهدف فإن على المجتمع أن يمر بعدة مراحل من التغيير. حيث اعتقد ماركس أن الثورة أو الانقلاب على البرجوازية لن تكون حاسمة، لنعتبر هذه الثورة الطريحة، لأنه زعم أنه ستظهر طبقة حاكمة جديدة تستغل الظروف لمصالحها وستنحرف عن مبادئ الثورة، ولنعتبر هذه النقيضة، وهذا يتطلب ثورة أخرى للانقلاب على الفاسدين. هذه هي النتيجة، وهذه العملية تحتاج لأن تتكرر عدة مرات مثل ما ذكره هيجل، وكل مرحلة توصلنا أقرب إلى الهدف. بينما لم يعتقد هيجل أن هناك نهاية حتمية للجدلية، باعتقاده أنها عجلة الحياة التي لا تتوقف، كان ماركس يرى أن هناك نهاية، وأن المدينة الفاضلة إن صح التعبير من الممكن تحقيقها، حيث أن الختام هو مجتمع شيوعي متكامل بلا طبقات اجتماعية وبلا مال، جميع الأفراد متساوون. لكن اختلف ماركس مع هيجل فيما يتعلق بالجايست، فماركس مادي إلى حد كبير،
ولم يعر اهتماما إلى البعد الميتافيزيقي. اتفق مع أستاذه أن التغيير لا يتوقف، لكنه اختلف في محرك التغيير. هيجل كان يركز على الجانب الروحي، لكن ماركس كان يشدد على جانب الحرية. وهنا ضروري أن نفهم أن حرية ماركس اليسارية تختلف جذريا عن الحرية في الرأسمالية. بالنسبة لهيجل فإن محرك هذا الصراع والتغيير هو العقل المنطقي. ماركس اختلف في هذا، فقد اعتقد أن مصدر الصراع هو الإنتاج والطرق المختلفة في تصنيع البضائع، أي كيفية الحصول على ما نحتاجه كالغذاء والملابس والمنزل. عندما تطور الإنتاج مع الثورة الصناعية أصبح الفارق شاسعا في الطبقات الاجتماعية، أي أنه استخدم أسلوب هيجل في الجدلية لوضع تصور جديد حول الأنثروبولوجيا. أهم ما يجب أن نفهمه هنا المصطلح الذي أطلقه هيجل Aufhebung، والذي يترجم من الألمانية إلى الإلغاء أو الارتداد، ولكنه في الفلسفة يشير إلى بقاء أثر للثقافة السابقة في الأجيال الجديدة. لا يمكن أن تلغى ثقافة وطباع المجتمع التي استمرت قرونا بهذه السهولة. فعلى سبيل المثال قبيلة من الصيادين إذا استوطنت أرضا معينة وبدأت تمارس الزراعة، من غير الممكن أن تنسى بسهولة طباعها والمهارات التي اكتسبتها من حياة الصيد. هناك أثر سيبقى عبر الأجيال، والذي يشكل عندهم اللغة والطقوس الاجتماعية. الأمر يحتاج فترة طويلة حتى تنسى طباع السابقة. لنضع هذا في الاعتبار عندما نتحدث عن مهاجمة ماركس للدين بعد قليل. برونو باور كان من الذين تأثر بهم ماركس كثيرا، وخاصة في طريقة الهجوم على الدين. باور كان أحد طلاب هيجل. من خلال دراسته للكتاب المقدس استنتج أن جوهره الثقافة اليونانية أكثر مما فيه أصول ديانة إبراهيمية، واستخدم أيضا الجدلية الهيجلية في محاولة إثبات خطأ الكنيسة والمسيحية بشكل عام، بل أنه حتى هاجم شخص السيد المسيح حينما ادعى أنه من نسج الخيال، ذلك أن سيرة السيد المسيح في الإنجيل هي نسخة مطابقة لسينيكا الفيلسوف الرواقي الروماني. هذا ما زعمه باور. لذلك اعتبر باور أنه من أتباع حركة الهيجليين الشباب الذين اتخذوا منحا يساريا. بالرغم من إنكاره لهذه المزاعم، فقد قال أنه هيجلي فقط دون الإشارة إلى توجهاته. كانت لهذه المزاعم عواقب سيئة على باور، لأنه تجرأ على التشكيك في العقيدة السائدة في الدولة البروسية آنذاك، مما دفع بالقيصر فريدريك فيلهلم الثالث إلى منع تدريس الجدلية الهيجلية في الجامعات وطرد باور من وظيفته كأستاذ جامعي. لودفيغ فويرباخ كان أيضا أحد الذين تأثر بهم ماركس كثيرا، صاحب كتاب جوهر المسيحية، والذي نشره عام 1841. بالرغم من كونه شخصا مغمورا، إلا أنه أثر على الكثيرين لاحقا مثل ماركس وسيغموند فرويد. فرضية فويرباخ هي أن اللاهوت هو أنثروبولوجيا، أي بمعنى آخر أن كل ما نعرفه عن الله هو عبارة عن القيم التي نعرفها عن أنفسنا، بدليل أنه ليست هناك فقط أديان مختلفة في مناطق مختلفة، بل هناك أيضا مذاهب وطوائف مختلفة في نفس الدين. الناس يخلقون إلههم الخاص. وقد سمى فويرباخ هذه الحالة بالتسليط، أي أننا نسلط أفكارنا ومثولنا العليا إلى إلهنا. وقال فويرباخ إننا لا نعبد الله الحقيقي، بل نعبد أفضل ما فينا دون أن ندرك ذلك. المفترض أن تكون الحقيقة والخير مطلقان، لكنهما نسبيان. كل ملة لها معاييرها التي لا تتفق مع الأخرى. هذا الكلام أقنع ماركس كثيرا، ودفعه إلى الادعاء على أن المعرفة بالله متأتية من تاريخ الشعوب وثقافتها والقيم العليا التي تنسب إلى البشر. إذن ماركس تعلم من هيجل الجدلية، وتعلم من باور وفويرباخ كيفية التخلص من قالب هيجل الديني. عندما نذكر الماركسية فالمقصود بها في الأساس الجدلية المادية، وهي حسب المؤيدين منهاج علمي يعنى بترجمة الثورة العلمية والفلسفية والسياسية إلى واقع عملي متمثلا بصراع الطبقات ونصرة البروليتاريا. حجة ماركس كانت أن الأفكار القديمة نظرية ولا تعالج مشاكل البشر، لذلك رأى تغيير ذلك بإعادة تفسير الواقع بصورة مغايرة وبالاعتماد على جدلية هيجل. من إحدى أهم أقوال كارل ماركس: في السابق لم يفعل الفلاسفة شيئا بصورة أو بأخرى سوى أنهم فسروا العالم، لكن المطلوب في الأساس هو تغييره. التقدم العلمي في القرون الأخيرة عرضت 3 نقاط أساسية دفعت الماديين إلى التطاول على المؤسسة الدينية،
وقد أثر هذا أيضا على ماركس. أهم المجالات العلمية هي اكتشاف الخلية، وهي وحدة الحياة الأساسية، قانون بقاء الطاقة، والمقصود بها أن الطاقة لا تفنى ولا يمكن خلقها، بل تتحول من شكل إلى آخر، نظرية التطور لتشارلز داروين. ربما لم يكن ماركس ليتلقى هذا الكم من النقد لو لم يهاجم الدين، لكن هذا أمر واضح في سيرته ومنذ شبابه. فمشروع تخرجه في الفلسفة كان عرض الفرق بين المدرسة الأبيقورية والديمقراطية فيما يخص الذرات، وكيف أن هاتان النظريتان تلتقيان في عدة نواحي. استهل أطروحته بهذه الجملة، والتي أصبحت تعبر عن منهاجه الفكري طوال حياته: الفلسفة ستصرخ في وجه أعدائها، مثلما كان ينادي أبيقور: عدم التقوى لا يعني تدمير إله الجموع، بل تنسيب أفكار الجموع إلى الإله. والآن بينما عرضنا الذين أثروا على فكر ماركس، يبقى السؤال: لماذا الهجوم على الدين؟ حسب ماركس فإن بداية كل تغيير سياسي أم اقتصادي أم اجتماعي يجب أن تكون بدايته بانتقاد الدين أولا. انتقاد الدين هو أساس كل الانتقادات. الدين هو المنظور الأيديولوجي الذي يرى أغلب الناس الوجود من خلاله. الدين هو يعبر عن الميتافيزيقيا، عن الجانب الغير مرئي، عن الغيب وتشبث الإنسان فيه، بينما يريد ماركس من أتباعه أن يكون تفكيرهم ماديا. لا زالت الإيديولوجية التي تفسر كل شيء في الوجود هي دينية. هذا هو السبب الذي دفعه لمهاجمة الدين. إن كان عليك أن تنتقد الأرض، فعليك أولا أن تنتقد السماء. وقال أيضا: تاريخ البشرية يجب أن يدرس دائما من ناحية الصناعة والإنتاج. وبالاستناد على رأي فويرباخ الذي زعم أننا نصنع آلهتنا، وبذلك لا توجد حقيقة مطلقة تتشاركها الشعوب، فإلهكم يختلف عن إلهنا، لكن الواقع المادي هو المشترك الذي بيننا ولا خلاف عليه. ماركس حاول أن يترجم كل الأفكار اللاهوتية للذين سبقوه إلى أفكار اقتصادية، ذلك أنه أراد أن يعيد صياغة المجتمع البشري من منظور المال والصناعة. حسنا، لنتكلم عن أشهر جملة ذكرها ماركس حول الدين، وأعرض هنا جزءا من الاقتباس: إن التعاسة الدينية هي تعبير عن التعاسة الواقعية، لكنها من جهة أخرى احتجاج على التعاسة الواقعية. الدين هو تنهد المظلومين، إنه روح لعالم بلا روح، قلب لعالم بلا قلب. الدين هو أفيون الشعوب. وصفه للدين بالأفيون له معان كثيرة، فالأفيون كما هو معروف مسكن للألم، ولكنه يسبب الإدمان، ولا علاج للإدمان إلا بالانسحاب التدريجي، وهذا ما لم يتمكن أتباع ماركس من إدراكه. فالأنظمة الشيوعية في القرن العشرين ألغت الدين جملة وتفصيلا وفي فترة قصيرة، وبالتالي فشلت فشلا ذريعا في هذا الجانب. هذا ليس أسلوب الأوف هيبونغ الذي بحثه هيجل واتبعه ماركس، فلم يقل أن يلغى الدين بكل سهولة، بل يجب أن يحصل الأمر تدريجيا لحين الوصول إلى الاستقلال الكامل عنه. نعم، لقد هاجم ماركس الدين وبشراسة، لكن هناك أساس جوهري في الدين يؤثر على المجتمع، ليس من الممكن غض البصر عنه. في النهاية لست هنا للدفاع عن أفكار ماركس، بل عرض من أين جاءت وكيف تشكلت. أتمنى أنني نجحت في إيصال فكرة أن العقل لكي يبدع وينتج عليه أن يتفاعل مع المبدعين والعمل في بيئة منتجة وإيجابية. ولكي نصل إلى هذه المرحلة فعلينا برعاية العلم والفكر، لكي نتمكن من الدفاع عن قيمنا وعقيدتنا بالشكل الصحيح، لأنها مسؤولية على عاتقنا تجاه الأجيال اللاحقة أن لا نترك أشباه عقائد وعادات بعيدة عن الواقعية مثل التي خلفتها لنا الأجيال السابقة.